يقول واش يحب ويهرطق كي ويحب هذاك الشغل. انا لا. خويا. انا لا. خويا. هاك. انا نقول انا non non non، انا باش توعي من الصباح انت تهضر على ياسر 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 السنين، الاخر الحمار الحمار الحمار، هذاك عياشي، شفت؟ هذاك عياشي يضرب على التراب الارض نتاعو المغربيه، فهمت ولا لا؟ هذاك ما سمحش في الارض نتاعو، راك فاهمني ولا لا؟ هذاك مغربي، هذاك يضرب على الارض من طنجه للقويره. انت حب نروحوا نضربوا الجزائر ونروحوا نردوا سبته ومليليه. نعطيك واحد الحاجه، لو كانت اسبانيا احتلت وهران في 1400، اوكي، في 1400 اسبانيا احتلت وهران واحتلت سيدي بالعباس، وهران وسيدي بالعباس هذيك حكمتهم اسبانيا من 1400، هل تستطيع الجزائر تحرير وهران واسبانيا؟ درك يقول لك الجزائريين هي حرروها الصبع. هل تستطيع الجزائر ضرب المجموعة الاوروبية كلها؟ لانه اسبانيا اليوم في المجموعة الاوروبية الصبع، تقدر تضربها، توشي اسبانيا تضربك بلجيكا، هولندا، المانيا، ايطاليا، فرنسا، البرتغال، كلش يضربك. يعني هذا الاسقاط باش ما تطيحوش الجزائريين خشان، هذا الاسقاط تاع سبته ومليليه اللي تعايروا به، اذا كانت اسبانيا ولا فرنسا ولا اي بلاصة حكمت الكوانه من هنايا من 1400 كيما حكمتها المغاربه، والله لا تحرروها، توشيوها تحكمكم المجموعة الاوروبية، تزوج بكم، ما فيهاش قوة ضاربه وحنا عندنا السوخوي وال S 400 وال S 500. Non non، نشتكي نهضر بمنطق منطق سياسي، خاطر تبان لهم باللي ارواح برك وخرج سبته ومليليه، وراك يا اسبانيا انت اللي جبتو سبته ومليليه ولا نقتلك. روح قول له تشوف رد سبته ومليليه. تشوف اليوم المغرب من مصلحتها لو نادت مشكلتها اليوم، عندها واحد المشكلة في الجنوب. لو كنت جيت تفهم يا مغربي يا السعيد، فهم حاجه، عندها مشكل في الصحراء، شكون هو الاساس نتاعو؟ هو اسبانيا. اسبانيا ما خير تسمح في الصحراء ولا تهضر على سبته ومليليه اللي فيه واحدة فيها 12 كيلو وواحدة فيها 20 كيلومتر، وتخلي الصحراء اللي فيها 300 ألف كيلومتر، اللي فيها قضية الاستعمار تاعها كان إسباني. لو أن المغرب تطالب بسبتة ومليليا فإن إسبانيا سوف تقف وتقول الصحراء غربية وتقول الصحراء غربية وتشهد على ذلك وتضربك وتحطم لك الصحراء هذيك نتاعك اللي هي نص المغرب. لو كان جيت تفهم la politique، المغرب يخدم طرف طرف. اذا تفهم la politique ما هي، هي كي c'est bon يربح القضية هذيك 100% بصحرائه المغربية، بعدها درك يتولى لك سبته ومليلية. فهمت ولا لا؟ لا، لأنه مشكل إسبانيا سبته ومليلية إسبانيا، ومشكل الصحراء إسبانيا، فهمت؟ لو كان تخيل انت يضرب لك ب 12 كيلو، يعني انت حبيت المغرب تلوحوا على راسه دبلوماسيا. المغرب دبلوماسي ما حبش يطلع على راسه، يفتح بزاف جبهات، الجزائر، اسبانيا، الاخر من هذاك الوقت يخسر كلش، يخسر المغرب الكل، يخسر الصحراء ويخسر سبتة ومليليا خلاص الى الابد، يخسر الامارات، يخسر الملكيه، وتولي هذوك مشتتين. هذه بيك الساعات مغربي كيخمم هذيك تاع الجزائري يقول له حر بسبته ومليليا. واش تحس في المغرب يطلعوا على راسهم من هي؟ تحس فيه كافي. النظام الجزائري كان يسعى واش يعيروا بسبته ومليليا، يستفز النظام المغربي، يحس النظام المغربي طفل صغير، يحس النظام المغربي طفل صغير، ينوض المغاربة كيما كاك او نحبوا سبته ومليليا نحروها. oui، باش اسبانيا ذاك الوقت توقف مع الصحراء، تقول لك الصحراء غربية. المغاربة فاقين اللعب كيما الدبلوماسية تمشي من عند خوك جزائري يهضر معاك محلل سياسي بوهله. سمعت خويا؟ هذا راه محلل سياسي بوهله. ايه يا خويا، يا خويا، ايه يا خويا.